كود التحلية صدر فيه قرار في عام 1433 من محافظ المؤسسة العامة لتحلية المياه المالحة. القرار يشمل تشكيل لجنة. اللجنة هذه مهمتها مراجعة الكود مع الاستشاري اللي هي شركة فيتشنر. طبعا فيه أعضاء اللجنة من جميع الجهات، من المؤسسة العامة لتحلية المياه، من المرافق، من الوزارة، شركة الماء والكهرباء، أيضا شركة المياه الوطنية، فجميع اللي لهم علاقة بصناعة التحلية بشكل كامل. طبعا رئيس اللجنة هو المهندس عبد الله السحيباني، فيه المهندس محمد الغوازي من هيئة تنظيم الكهرباء، وصالح اليماني من المؤسسة العامة لتحلية المياه، وابراهيم عقيل من المؤسسة العامة لتحلية المياه، وسلطان الطلحي، بالاضافة الى المهندس محمد فدة معانا، والمهندس خالد العنزي، والمهندس سعد الخيط، والمهندس الاستاذ فهد العباس. اللجنة هذه مهمتها مراجعة نقاط الكود كاملة مع الاستشاري، نقطة نقطة، مناقشة الاستشاري والمراجعة. في نقطة أنا حابة أوضحها في البداية قبل لا طبعا إن شاء الله إنه حنبدأ بعد قليل، حيكون عندنا بريك الساعة 10 مدة نصف ساعة، بعد كذا حنواصل إلى الغداء والصلاة الظهر بإذن الله. أنا ما أدري الأذان هنا الساعة كم، 12 إلا ربع ولا كم؟ 12 ونص؟ 12 ونص. 12 ونص إن شاء الله. إحنا على البارح في جدة انتهينا الساعة 1 إلا ربع، بحيث أن ننتهي للصلاة والغداء مرة واحدة بإذن الله. طبعا في نقطة مهمة أنا حاب أتطرق لها في البداية، اللي هي كود التحلية. احنا لما نتكلم عن كود التحلية نقصد فيه نظام بين مين؟ بين منتجين المياه المحلاة اللي هي غالبا شركة مرافق، واللي هي المؤسسة العامة لتحلية المياه. أيضا الناقل للمياه ترانسميشن اوبريتور اللي هو غالبا المؤسسة العامة، وأيضا شركة مرافق. وعندنا أيضا الموزع داخل المدن اللي هي المديرية العامة للمياه وشركة المياه الوطنية في أعمال مكة وجدة والرياض. طيب إيش العلاقة بينهم؟ يعني لو فرضنا صار أي إشكالية في الترانسميشن لاين، الخط، إذا عندنا خط ناقل من جبيل إلى الرياض، أو مثلا من ينبع إلى المدينة المنورة، الآلية في حدوث أي مشكلة في الخط أو خروج الخط من جدول، الآلية اللي عندنا الكواليتي حقت المويه، الكود ينظم العملية بين الجهات المختلفة جميعا، بين المنتج والناقل في النهاية الموزع الأخير. هذا باختصار فائدة الكود. طبعا نتطرق خلال الورشة في تطبيقات الكود المختلفة، يعني تفاصيل بشكل أكبر، لكن هذه فكرة مبسطة في البداية. طبعا الكود عندنا يضم 11 أكواد، اللي هي من البداية من البلاننج كود والكونكشن كود والأوبريشن كود من 1 إلى 6، وأيضا الووتر ميترنج كود والديسباتش كود. في رموز مهمة جدا حنتطرق لها كثير في خلال الورشة، اللي هي لما نتكلم نقصد في DWTSO. ايش نقصد فيه؟ احنا نتكلم عن هنا Desalinated Water Transmission System Operator، وهي اللي غالبا شركة مرافق والمؤسسة العامة لتحلية المياه المالحة. هنا نتكلم عن Desalinated Water Producer، وهو نفس الشيء غالبا لشركة مرافق والمؤسسة العامة لتحلية المياه، وأيضا شركة الماء والكهرباء اللي هي الشعيبة والشقيق. هنا نتكلم WDSO اللي هم Water Distribution System Operator، هم شركة المياه الوطنية والمديرية العامة للمياه في المناطق، مثلا مديرية مياه منطقة المدينة المنورة، مثلا شركة المياه الوطنية في الرياض أو مكة والطائف. الرموز هذه حنتطرق لها بشكل كثير. نونسي ووتر بلانت اوبريتور هنا نقصد فيها مياه الدام والجراند ووتر، مياه السدود في الجنوب في الباحة، هذه نتكلم عن نقصد فيها نونسي ووتر بلانت اوبريتور NSPO. الرموز هذه حنتطرق لها بشكل كثير، يعني ما راح نقول خلال الورشة والله Desalinated Transmission System Operator، لا، حنذكر الاختصار بشكل عربي، فلازم تكون الرموز هذه واضحة للجميع.
الآن الأخ ثيو حيواصل معاكم شرح تفاصيل. أي أخ عنده سؤال أو استفسار لا يتردد فيه يا أخوان.